كيراتين طبيعي نخدمه في الدار، مواد بسيطة جدا ومن أول استعمال راح تلاحظي الفرق. هذا الكيراتين الطبيعي للناس اللي عندها شعر تاعها مضرارة، درتي ليماج مثلا تفتو ولا تكسروا، درتي البالية شعرك راه فيه ديك الحروشية، شعرك خشين، شعرك حرش كي تجبديه يتنفخ، ديري لي هذه الوصفة الطبيعية مرة في 15 يوم. البنات في كاسرونة ديروا لها كاس ماء ما عادي من الحنفيه، زيد لها 2 مغارف كبار مايزينا، ما تعمروش المغرف كما راكم تشوفوا، نخلوها فوق النار حتى تعقد وهي سخونه، يعني نفرغوها وهي سخونه، نزيدوا لها مغرف كبيره زيت جوز الهند، ولا تحبوا زيت الزيتون. لكن زيت الزيتون ما ننصحش للناس اللي دايره لي ماش، يعني اللي دايرين لي كولور على الكلاغ، فهمتوني؟ ديروا زيت جوز الهند وابليكيوها من الجذور حتى الاطراف، غطوها وخلوها من 4 سوايع حتى ل5 سوايع، من بعد تدخلوا دوشوا عادي وديروا لابخي شامبوان تاعكم. قلت لكم ديروها مره في 15 يوم، صدقوني الشعره تاعكم تخفاف، وكي تجبدوها يعطيكم واحد اللمعه ما نحكي لكمش.